مضاعفات السكر طبعا زي ما احنا قلنا، يعني انا بحب اطلق عليه ان هو ابو الامراض. أيوة. هو يطرق باب زي ما احنا شايفين كده، هو بيسبب الاستيلستي او المرونه بتاعه الاوعيه الدمويه بتروح. أيوة. لان الاوعيه الدمويه زي ما احنا شايفين بتتقفل. أيوة. يسبب الجلطات، لان طبعا الدم بيبتدي يهدى ما بيتحركش. القدم السكري من الحاجات الاساسيه خالص اللي بتظهر بدري، لان الاعصاب الشرايين المغذيه للاطراف سواء اليدين تنميل او أيوة. الرجلين بتوصل ان بتبقى شعيرات دمويه دقيقه. فدي سهله الانسداد. أيوة. لان لما يتراكم فيها حاجات بسيطه جدا تتسد. فلسفه العلاج في القدم السكري، احنا اصلا لما بيبقى في قدم سكري بيبقى فيه قرح، الدكتور بيقعد يدي العيان مضادات حيويه كثيره جدا وما بيخفش، والعيان جرحه ما بيقفلش. ليه؟ مش واصل له اكسجين، مش واصل له دم كويس، حتى الدم اللي محمل بالمضادات الحيويه مش قادر يوصل الجرح، فالجرح ما بيقفلش. الفلسفه بتاعتنا احنا زي ما احنا قلنا بنكسح الدهون، فنبتدي نوصل الدوره الدمويه. العلاج التقليدي يبتدي يصل للجرح نفسه، اهو زي ما احنا شايفين.